هذا التاريخ البشري، فالجزائر ما عمرها كانت دولة، كانت تحت السيطرة ديال المغرب، سواء في عصر المرابطين ولا عصر الموحدين ولا الوطاسيين، وكانوا حتى أهل الواد، الحكومة ديال أهل الواد اللي كانت تحكم حتى البلعباس وكانت تمشي حتى الوهران. من بعد هذا التاريخ غادي يجي تاريخ ديال العثمانيين في القرن الخامس عشر، غادي يبدي هكذا كي زالت 1830 غادي تدخل فرنسا وتجلس تما قرن و30. راه حتى ذاك الامير عبد القادر الجزائري اللي يسميوه عبد القادر الجزائري، راه باه زاد في تافرسيت جيت الناظور وتعين امير على المنطقة ديال وهران، راه ماشي جزائري نهائيا. باش غير نكونوا نوضحوا الامور ديال التاريخ، فالهواري بومدين بذاته راه ماشي جزائري. الهواري بومدين اللي سميتو محمد ابراهيم بوخروبه، واللي في الثورة الجزائرية كيتسمى الهواري بومدين، راه الاصل ديالو من دار الكبداني، وباه كان يبيع الدواب سواء في السوق ديال سعيدة ولا السوق ديال عجرود هنا في السعيديه. بن بله الاصل ديالو باه من ايت ملول ومو من قلعه الرحامنه، وتزاد هنايا في عين صفا في القبيلة نتاعي بالليون، وكبر في مغنيه، ونهار اللي كبر كان يجي على البيسكليت يلعب الكره مع المولوديه الوجديه.